السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهدة، في ظل الظروف التي تمر بها البلاد والفقر اللي بقى فيه العباد والغلاء اللي بقى في كده هو في الكساد، فأنا النهاردة جبت لكم طريقة كيف تصبحين أو كيف تصبح يوتيوبر ناجحا أو إنفلونسر ناجحا في عالم السوشيال ميديا. طبعا أنا مش ناجحة لأن أنا ما عنديش أي مؤهلات، لا عندي كتافات ولا عندي أي حاجة من الحاجات اللي هم عندهم، بس ما علينا، يخلي اللي يقبل ياخد. فالنهاردة أنا جايبة لكم نموذج من النماذج اللي بتطل كده عليه، تطل كده تكبس على مراوحك كده، من الشخصيات الناجحة والمؤثرة في عالم السوشيال ميديا، إذ بيتخطى عندها الفيديو 10 ملايين. فهذا روتين يومي تقوم به الست، مش عارفة مين، شيلة دهيا. فدعونا نلقي نظرة. دعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وأهلي وأصحابي. وحشتوني، أحلى جمهور منورني وشرفني على القناة. بشكر كل الناس الجميلة خارج مصر وداخل مصر، جمهور عظيم على راسي من فوق، أحلى ناس في الدنيا. لكم كل التقدير، لكم كل الاحترام، لكم كل الشكر، يا أحلى ناس كتير بتسعد حياتي. ميرسي ميرسي كتير ليكم، أحلى جمهور في الدنيا. طب يا أسطورة، من غير ما تكتري وتتكلمي كتير عشان في ناس بتزهق مني، ما بحبش حد كتير يزهق مني، بحب أكون ضيفة خفيفة على قلب كل الناس المحترمة ولاد البلد اللي بيحبوا الأسطورة هناء. ميرسي لدعمكم ليا، ميرسي لحبكم، ده أصلا فضل على راسي من فوق. طب إيه يا هناء، عايزة اشتراك ولايك في الأسطورة هناء. طب الناس القديمة على راسي تحط اللايك. الناس كما شفت عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، هذه السيدة المكافحة بسم الله ما شاء الله تطل علينا، وبتبدأ باللي بتسمي الله وبتصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، الحمد لله يعني. وتبدأ بقى تروي لنا روتينها في اليوم. انت فجأة مثلا انت ما تعرفيش تحطي ملاية السرير، ما تعرفيش تفرشي الملاية، ما تعرفيش تنفضي. فالست مشكورة، الله يبارك لها يا رب ويجازيها خير ان شاء الله. بدأت بعد هذه المقدمة الجميلة التي تقشعر لها الأبدان تسرد لنا بقى في يومها. اللهم صل على النبي. نبدأ بفرش الملاية، بسم الله الرحمن الرحيم، نكنس بقى، نكنس، يلا نكنس. فأنا مش فاهمة يعني بقى. لا اتفضل. وهنا ايه البرنسيسة، انا عايزه اقول لكم على حاجه. شوفوا بقى ايه، ان انا اكنس كده كنسه باور، كنسه كده زي القشره. الحمد لله، الله اكبر عليا، 5 وخميس، ربنا يكرمك عليا ونعمه. الحمد لله الحمد لله. رغم ان انا ساعات باجي تعبانه، والله العظيم انا عايزه اقول لكم على حاجه ضروري. رغم ان انا باجي ايه من المدرسه، كل اللي بعمله، تعالى اقول لكم بقى، كل اللي بعمله ان انا بعمل الغدا، برتب المطبخ قبل ما بنزل على المدرسه، برتب بس السراير يعني الغرف بس. هو ده الحاجه اللي حاطين اللي انا بعملهم المهمين، ان احنا لازم نرتب الغرف كده عشان لما نيجي ننام يكون في حاجه كده حلوه، الشقه مرتبه بطريقه شيك. انا فعلا بحب النظافه، النظافه حلوه يا جماعه بعد اذنكم. طول ما احنا بنعتني بالنظافه بتبقى حاجه ايه، حاجه حلوه ان احنا نعتني ايه. طبعا هنا عايزه اقول لكم على حاجه ضروري. طبعا ايه بقى النظافه بالمره كده، قلت ايه الم فهنا الأخت حلبسة دهيا اللي معانا بدأت إن هي تكنس الشقة في حركة كده، بروتة فراشة الاتنين في نفس الوقت. وبدأت بقى إن هي بسم الله الرحمن الرحيم بتكنس بقى وتلم التراب من الشقة. عايزين بقى نتعلم في الروتينات والحاجات دهيا. عايزة تبقي انفلونسر ناجحة، أول حق مقشتك في إيدك، جاروفك في جيبك، عيش ومكرونه كتير بقى، زودي على قد ما تقدري عيش ومكرونه. هتقولي لي ايه دخل العيش والمكرونه في ان انا ابقى انا؟ ما هو العيش والمكرونه دول هم اللي بانيين مستقبلها، اللي هي بيصب كله في هذه نوعيه الفيديوهات. اذ فجاه بتلاقي الناس دي بتصور لنا حاجات انا مش فاهمه هي ايه يعني. انا يعني مش انا طبعا، استغفر الله العظيم يا رب، ما بتفرجش على الحاجات المعفنه دي. اللي داخل مثلا يتفرج على روتين
فداخله تشوف مثلا طنط بتفرش ملايتها ازاي، داخله تشوف مثلا عمه بيرص الاطباق في الحوض ازاي، ففجاه تشوف حاجات تانية. والله وهو ده بقى المغزى، هو ده المغزى من الفيديوهات اللي بتعمل دي، ان انت تبقى داخل عشان حاجه وانت تلاقي حاجه تانية، وانت بتبقى عارف ان هي حاجه تانية، هو مش روتين، لان هي بتبقى حاطه لك من بره الصوره، يعني الجواب باين من عنوانه، بس الناس بقى بتستلوح وبتقول لك لا ده مقيس ربما بتعمل روتين. يا اخي افرض بتعمل روتين يا اخي، واحنا برضك نبقى ظلمنا الناس. فانت حضرتك كل ما تكتري في عرضيه الشاشه، ها يعني ركزي معايا عشان انا دلوقتي بقول كلام يحاسب عليه القانون. فهنا بقى تجيلك مشاهدات فجاه، بيبقى البيت ده ما فيهوش راجل مثلا، انا مش فاهمه يعني انت سايب مراتك كده ولا امك ولا اختك ولا بنتك؟ لا ده لا، الحجم ده ما يبقاش بنت ابدا، لا ما يبقاش بنت حد بابا، هو كونتيسه كده لوحده. ففي يا جماعه اقسم بالله يعني انا كل شويه الاقي الفيديوهات دي في وشي يعني، وتلاقي بقى الكومنتات كلها رجاله. يعني انا خير في حاجه، في حاجه مراتك بتبقى نايمه يا عيني متبهدله في السرير، تقول لك ناولني كوبايه ميه، بتعمل فيها من بنها ميه؟ هو انا اعرف اجيب كوبايه وانا اعرف ازقي نفسي كوبايه ميه؟ بقيتوا تدخلوا وحاشرين نفسكم قوي في الفيديوهات. طب ما تعملي لنا روتين رص الدواليب. طب انا اصل انا عايش لوحدي، طب ما تعملي لنا روتين حضرتك وانت بتسيقي تحت السرير، عشان في تحت السرير داخل مني حاجه انا مش خير يا عم الحاج، خير ها بجد والله. دلوقتي بقى تحت السرير حلو، وبتنزل تحت السرير تجيبها، ما يا مراتك عين امها تبقى يا عيني والده وشايله العيل على دراعها كده اهو، وتقول لك تعالى امسك معايا السجاده اشيلها ولا فريق سجاده ايه او انا اعرف اعمل الحاجات دي؟ بقيتوا تعرفوا تدخلوا على فيديوهات الروتينات وخالته ام حسنات والست ام حبشتكنات، ده هي ايه القرف اللي احنا فيه ده؟ هو الناس بقى اللي هتقول لي انت كده بتشهريهم، اقسم بالله ده هم مشهورين خلق اساسا حضرتك. انا بقى بعمل عليهم فيديوهات ليه هنا بقى مربط الفرس؟ قولي لي ليه، اقول لك انا ليه. كان يا مكان في قديم الازل والزمان لما كانت الاخت سما المصري طالعه ومتفرعنه وكل شويه تعمل لنا فيديو وحاجه من قله الادب اللي بتعملها، انا بقى ما كنتش بسكت، كنت كل فيديو تنزله اطلع اتكلم عنه، كل فيديو تنزله اطلع اتكلم عنه، وبفضل ربنا الحمد لله سبحانه وتعالى والناس المقسومه، يعني الناس اللي كانت بتشير الفيديوهات، فجاه اتجابت سما من قفاها، وهي دلوقتي ايه فين؟ في سجن تورا او في ابو زعبل. ده هي مش في القناطر دي، ما تتحطش في القناطر دي، تتحط في تورا. لما كانت بردك حنين وموده عاملين الفتاحه اللي هم فاتحينها دول، كنت بطلع اتكلم عنهم وعلى فيديوهاتهم والقرف بتاعهم، فيديو يسمع وفيديو لا، فيديوهين يسمعوا وفيديوهين لا، لحد بردك ان شاء الله لما تجابوا الاشكال بقى اللي زي ده، هي انا هفضل وراكم برضو اقسم بالله. ليه سألتني ليه بقى؟ حتى لو ما سألتنيش أنا هقول لك من نفسي، علشان دول عار على الست المصرية، علشان دول عار أصلا على المصريين. تدخل بقى الناس من هنا مثلا، أي حد متابع اليوتيوب المصري أو الفيسبوك المصري يقعد يقول لك والله الستات المصريين والله دي إيش اللي تسوونش، ده شلون كنت تعملي شيء؟ لا إحنا مش كده، دول مش إحنا. فحضرتك ما تحطش البيت كله في سله واحده. ليه؟ عشان اصلا البيضه ب3 جنيه ونص، حطيت البيت كله في سله واحده وقع اتكسر منك، فهتقول عدني يا رحمن يا رحيم، اقلي بالطين اسلق بالطين يعني كده. احنا مش دول، الناس دول هم هيتجابوا، اقسم بالله هيتجابوا كل من الاشكال دي. واحده تقول لي مش عارفه، طب انت شفتي روتينات مش عارفه ام مين وانتوا حافظينهم يا جماعه؟ نهار ابيض، طب بتتفرجوا عليهم ليه؟ يعني ده حتى الفيديوهات دي من كتر ما هي بتطلع لك حتى مقترحات كده هو اللي وحيدها من غير ما انت ما تدخل. الولا مراد ده الفصل ده اللي لسه ما طلعش من البيضه، اجي اقول له ذاكر يا ولا، يقول لي لا انا هفتح قناه على اليوتيوب. قلت له قناه ايه؟ يقول لي هفتح قناه اسميها قناه طريقه تقشير الكوسه مع ام موسى، ولا طريقه تقشير البتنجان مع ام حمدان. والله يعني الطابع بتاع اليوتيوب او الفيسبوك خلاص بقى كله من الاشكال دي، ام موسى وتقشير الكوسه والتانية بتاع التقشير البتنجان. ارحمونا يا جماعة، ارحمونا من القرف ده. هتلاقي فيديو زي ده ابلاغ على طول، بلغ عن الفيديو وعن المحتوى بتاع الصفحة. من كتر البلاغات ومن كتر لما ده يبلغ وده يبلغ وده، الصفحات دي هتتقفل. الناس اللي زي دي مش هتلاقي حاجة تعملها لما تلاقي انت ما بتتفرجش وانت ما بتتفرجيش، لا وانت عشان اكترية اللي بيتفرج انت